بعجالة، ماكرون هو مصيبة العصر، هو porte-malheur كنقولوا حنا، هذاك باب ديال النحس هو ماكرون. مصيبة اجتماعيا، اقتصاديا، سياسيا، دبلوماسيا، دينيا، تدين اي حاجة فاشل فيها. وبدلائل راه دابا نضال، كلشي نايض، وكلشي غضبان، وكلشي مفزوع، وكلشي منهار، وكلشي مصيبة. عين الرسول صلى الله عليه وسلم، الدعوة ديال الرسول عليه الصلاة عليه وسلم، دعوه الرسول مازال ما شاف والو، وجه النحس. هذا اللي باغي نقول واحد ال message. كنضحك عليه على بحالو، كنضحك عليه.